بونجور، عاملين ايه؟ الفيديو اللي فات اللي كنا بنشرح فيه اليونيتي 4 للاسف اتقطع مني، يعني اتفصل. فهنكمل بقى في الفيديو ده ان شاء الله. عندنا هنا مجموعه من الجمل. اول حاجه pour se brosser les dents، علشان نغسل اسناننا il faut une brosse à dents du dentifrice de l'eau. يعني علشان نغسل اسناننا لازم يكون عندنا une brosse à dents، فرشه اسنان، du dentifrice، معجون اسنان، de l'eau وميه. pour se laver les mains، علشان نغسل ايدينا il faut لازم يكون عندنا de l'eau ميه et du savon وصابون. pour se laver les cheveux، علشان نغسل شعرنا il faut لازم يكون عندنا de l'eau ميه et du shampooing وشامبو. تمام. نلاحظ اول حاجه ان كلمه pour بيجي وراها ايه؟ بيجي وراها الفيرب في الانفينيتيف. ماشي، دي اول حاجه. تاني حاجه الكلمات دي اللي هي une brosse à dents، dentifrice، l'eau. هنا مثلا سافون، لازم احنا الشامبوينج لازم نحفظهم، لان ده بينفعنا جدا لما يقول لك ايه اكري اون فراز او كومبليت، اكتب جمله او اكمل. لازم نكون عارفين الكلمات دي. مثلا بور سو لافي لي دون الفو ايه، هتقول اون بروس ا دون، دونتيفريس كده. تمام، وهكذا. عندنا هنا بقى ايه؟ عندنا هنا الاليمون كي فون مال اودون، يعني الاكلات اللي بتعمل وجع في السنان. وهنا les aliments qui ne font pas mal aux dents، والاكلات اللي مش بتعمل وجع في السنان. les aliments qui font mal aux dents ايه هي؟ le chocolat، الشوكولاته، la glace اللي هو الايس كريم، le miel العسل، le gâteau الجاتو او التورته، le chewing gum اللي هي المستيكه او اللي هي المستيكه، ايوه الجم يعني، لا كونفيتور المربى، لي كريب الكريب، لي بونبون اي حاجه فيها سكر طبعا بتعمل ايه؟ بتعمل مال اودو. اما الاليمون كي نو فون با مال اودو اللي ما بتعملش وجع في السنان، لو الميه، لي زوف البيض، لي رادي. الرادي انا مش عارفه هي ايه بس انا هحاول اعرفها. لي فريت البطاطس المحمره، لو لي، لو سالاد، لو فروماج، لو بواسون، لي زاريكو فير، الاريكو فير اللي هي الفاصوليا الخضراء، ولو بولي اللي هي الفراخ. الرادي تقريبا ده نوع من انواع الخضار، هتاكد منه واقول لكم برده. تمام، يبقى ده دي لي زاليمون كي نو فون با مال او دون، اللي هي ما بتعملش وجع في الاسنان. قبل ما ننتقل للجزء اللي جاي اللي بعده، عندنا فيرب فير، نفتكروا مع بعض معناه يفعل او يعمل. جو في، tu fais بالاس، il elle fait اخرها تي، nous faisons او ان اس اخرها، وفو faites، وإل فون وإل فون. لما نيجي نقول، عايزه اقول مثلا الجاتو بيعمل وجع في السنان، هقول ايه؟ هقول لو جاتو في مال اودون، يعني الجاتو بيعمل وجع في الاسنان. حطينا فيرب فير في التصريف بتاعه مع إل وإل وأون، وكملنا مال اودون. او مثلا لو انا عايزه اقول مثلا لو بولي الفراخ، لو بولي ne fait pas mal aux dents، الفراخ ما بتعملش وجع في الاسنان. تمام كده، يبقى فير زائد مال. حبيت اشرحها بس بالتفصيل عشان ايه اللي مش عارفها ياخد باله منها كويس. الديمونستراتيف يا حبايبي اللي هي ايه؟ سو بيجي وراها مفرد مذكر، وست بيجي وراها مفرد مذكر، لازم يكون مذكر اوله فويل، وفي ست دي اللي هي معناها مؤنث، بيجي وراها مؤنث، وفي سي اللي هي الجمع بتاع كل ده. تمام. اهم حاجه اللي انا عايزه اقوله ان دي اسمها اسماء الاشاره، معناها هذا او هذه. سو شامبوينج، سو ميل، سو سافون، سي هاريكو فير، سيت بروس ا دون، سي كريب، سو بولي، سو فروماج. عندنا هنا سو شوينج جام، سو لي، سيت كونفيتور، سو دونتيفريس، سيت جلاس، سو بواسون، سيت سالاد، سي بونبون، سو شوكولا، سيت او. سيت او، عارفين ليه او؟ ليه او دي خدنا لها سيت دي؟ عشان او مع ان هي اولها حرف متحرك، عشان او دي مؤنث مش مذكر، مع ان اولها حرف متحرك فاخترنا لها سيت دي. زي كلمه مثلا ايكول، ايكول دي مدرسه، ايكول دي مدرسه صح كده؟ ايكول دي كلمه مؤنث، فما ينفعش نعمل لها سيت دي، هتبقى غلط. هنعمل لها سيت دي اللي هي دي. تمام.
دي مفروض الاكلات او الاليمون اللي بتعمل مال اودون، والاكلات اللي نو فون با مال اودون. اللي هيعمل مال اودون هنعمل عليه صح، واللي نو فون با مال اودون هنعمل عليه غلط. لو فروماج نو فون با مال اودون، ماشي. لو كوكا في مال اودون، بتعمل ايه؟ وجع في السنان. لو جو دورانج في مال اودون، بيعمل وجع في السنان. لو لي نو فون با مال اودون. L'eau ne font pas mal aux dents. Le miel fait mal aux dents. Les fruits ne font pas. Les légumes ne font pas. Les frites ne font pas. Le gâteau fait mal aux dents. طبعا الجدول قدامنا فمش عايزين نضيع وقت فيه. طبعا تكتبوا هنا اللي qui font mal و qui ne font pas mal. verbe pronominaux اللي اولها se او اس apostrophe مهمة جدا جدا، بتاخد نهاية أفعال المجموعة الأولى اللي هي جو او وتي او اس وإل وال، بياخدوا او. نركز مع بعض. نو بتاخد او ان اس، وفو بتاخد او زد و او ان تي مع إل بالاس وال بالاس. تمام كده. لو مثلا عندنا فيرب زي فيرب سو بروسي، بنقول جو مو بروس، السو تتحول لمو مع جو. تو تو بروس تتحول لتو مع تو، وإل وإل وأون سو زي ما هي. نو بروسون، فو بروسي، وإل سو بروس وإل سو بروس. لازم ناخد بالنا من الموضوع ده وما ينفعش ننسى خالص دي. وعندنا هنا نهايات المجموعة الأولى كلها مظبوطة تمام التمام. بنشيل الأو ار دي ونحط النهايات بتاعت المجموعة الأولى. كوريج لي فيرب انتر بارانتيز، يعني صحح الأفعال اللي بين الأقواس. عندنا هنا فو سو بروسي لي دون. طبعا لما نلاقي سو مع فو هتبقى على طول فو بروسي. بنشيل الاو ار ونزود او اس في الاخر. نو سو لافي لي مان، نو لافون. لي زونفون سو بروسي لي دون، لي زونفون يعني جمع، هتبقى لي زونفون سو بروس واخرها او ان تي. ال سو ريفيي لو ماتان، ال دي جمع، سو هتبقى زي ما هي سو. ريفي او ان تي. vous se levez chaque matin، هيبقى على طول vous levez واخرها او زد. هنا كده اخر حاجه se trouver مع cette classe. se trouver à côté de la cantine، هيبقى cette classe se trouve اخرها او. هنا عندنا قطعه مكتوبه، المفروض ان انت تتعلم منها. لو انت هتكتب راكونت تحكي لو انت رحت عند الدونتيست وايه اللي هيحصل. aujourd'hui j'ai mal aux dents، النهارده كان عندي وجع في الاسنان. je vais avec ma mère، رحت مع مامتي chez le dentiste للدكتور الاسنان. ماما دي اودونتيست، ماما بتقول لدكتور الاسنان آية mange trop de bonbons، آية بتاكل بونبون كتير. il me dit، هو قال لي ouvre ta bouche، افتحي بقك. اوعى تشمال، عندك وجع فين؟ il me dit، هو قال لي il ne faut pas manger trop de bonbons، مش المفروض ناكل بونبون كتير. يعني لا يجب، il faut يعني معناها لا يجب، و il ne faut pas il faut عكسها دي il ne faut pas. ماشي. il faut se brosser les dents، المفروض نغسل سناننا avec le dentifrice، بالدنتيفريس et la brosse à dents، وبالدنتيفريس اللي هو المعجون، ولا بروس à dents ومعجون الاسنان والفرشه الاسنان. دونتيفريس ولا بروس ادون. القطعه دي المفروض ان احنا بناخد منها جمل بتنفعنا، او لما يقول لك راكونت لو انت رحت للدونتيست هتعمل ايه، تحكي مثلا ايه اللي بيحصل ده. تمام كده. عندنا هنا كمان ايه بقى، عندنا هنا كومبليت او شوازي. عندنا هنا مجموعه من الكلمات. اول حاجه عندنا جوش شمال، او بالاعلى، دريير خلف، دروات يمين، با اسفل، devant امام. il faut se brosser les dents de نقط en نقط et de نقط en نقط. طبعا ده مش علينا اصلا، فاهمين ازاي؟ بس ايه المفروض ان احنا لو انت عايزه الاجابه هتقولي ايه مثلا il faut brosser les dents de haut en bas، من فوق لتحت، et de droite à gauche، ومن اليمين للشمال. تمام كده. دي طريقه غسيل السنان، دو اون با من فوق لتحت، ودو دروات اجوش من ايه،
من يمين وشمال. انا سمعت انها مش عليكم، بس مش عارفه عليكم ولا لا، فلازم برضو كنت اقولها. هنا il faut se brosser les dents de نقط et de نقط. مفروض نغسل اسناننا من قدام ومن ورا، de derrière et de devant، يعني من الاول من قدام ومن ورا طبعا. ماشي. il faut او نفس الكلام، نفس الجمله متكرره. il faut se brosser les dents de كذا، برضو نفس الكلام، قدام وورا وفوق وتحت ويمين وشمال. تمام. les parties du corps، يعني ايه parties du corps؟ يعني اجزاء الجسم. عندنا اجزاء جسم مؤنث واجزاء جسم مذكر واجزاء جسم اولها حرف ايه متحرك. طيب خلونا نشوف مع بعض. اي جزء من الجسم بيجي قبله لو او او يبقى مذكر. بنقول ايه؟ لو برا الدراع، لو دو الظهر، لو ني الانف، لو كو اللي هي الرقبه، لو كود الكود اللي هو الكوع، ماشي كده مكتوبه هنا غلط، كوع بالكاف. لو بيي يعني القدم اللي بندوس عليها، لو دوا الصبع، لو دوا الصبع الواحد، لو جينو اللي هي الركبه، لو فونتر البطن، لو فيزاج اللي هي الوش، لو فيزاج. تمام كده. هنا دول كده مذكر. المؤنث هنا بقى لا تيت، لا بوش، لا مين، لا جون، لا دون. حلو كده. هنا عندنا اللي اولها الابوستروف لازم يبقى وراها حرف متحرك زي لوي يعني عين واحده، والاستوماك اللي هي المعده، بلوري ودن واحده. اي على فكره اي دي جمعها زيو، دي الجمع بتاعها. تمام كده. طيب عايزين نعرف انك او لازم نكون عارفين ان الاجزاء الجسم المذكر بيبقى قبلها او. لما اقول مثلا جي مال او يبقى لازم يكون وراها حاجه مذكر. لما اقول تيا مال لا يبقى لازم يكون وراها ايه؟ حاجه مؤنث. او اقول جي مال لوي مثلا، دي وراها الايه؟ الحرف المتحرك. او لو انا قلت جي مال او غالبا بتبقى حاجه جمع، زي مثلا ايه؟ الاوراي بنزود لها اس، ودني الاثنين، او زيو عينيا الاثنين، او دون وهنزود لها اس يعني اسناني، بيجي وراها ايه؟ الجمع. تمام. تعالوا نشوف سوا. هنا السؤال بيقول لازم تبقى انت عارف اجزاء الجسم كويس. هنا عندنا الا مال جومب. جومب دي ايه؟ مذكر ولا مؤنث؟ جومب دي مؤنث، يبقى لا جومب، لا جومب. ايه؟ استوماك اولها متحرك يبقى الاستوماك. تمام كده. الى مال دو طبعا هو الظهر على طول، ده مذكر، يبقى الى مال او دو. ايه؟ لا مين عندها وجع في ظهرها وفي ايديها. جي مال شايفين زيو اهي، او زيو، ايه او كو. ماشي. الا مال دو على طول عشان هي جمع هتبقى او دو، لكن لو سنه واحده كنا قلنا الا. ايه نقط جنو، جنو طبعا اللي هي هتبقى مذكر هتبقى او جنو. معلش انا بردانه خالص. زي ما انا قلت هنا كده، جي مال على تيت انا عندي وجع في راسي، جي مال على مين، جي مال او فونتر، جي مال او بيي. زي ما احنا شايفين هنا المذكر اللي بيجي قبله او، وده المؤنث اللي بيجي قبله الا. هنا كمان جي مال الوري متحرك، وجي مال الاستوماك متحرك برضو حرف متحرك. هنا عندنا بقى ايه؟ جي مال او زيو عندي وجع في عينيا، وجي مال او بيي عندي وجع في رجليا. للاسف طبعا القطعه مكتوبه لي لو تكست بوي ريبون او كيستيون. ايه n'est pas une bonne fille، ايه ما كانتش بنت كويسه او جيده. elle ne brosse pas les dents، هي مش بتغسل سنانها chaque jour كل يوم. un jour في يوم. ايه a mal aux dents، هي كان عندها وجع في اسنانها parce qu'elle mange trop de bonbons، عشان هي بتاكل بونبون كتير et de chocolat وشوكولاته. maintenant الان elle ne mange pas، هي مش بتاكل. elle va avec sa mère، راحت لمامتها مع مامتها chez le dentiste مع دكتور عند دكتور السنان. elle retourne à la maison، وهي رجعت المنزل elle est triste وحزينة. ايه une bonne fille غلط طبعا. elle se brosse les dents chaque jour غلط. elle va chez le dentiste avec son père غلط، راحت مع sa mère. elle est triste هي حزينة ايوه. ايه a mal aux yeux، لا طبعا هي mal aux dents، هنا مفيش كلمة او. تمام كده. للأسف محلول بقى، للأسف يعني كان نفسي نحله سوا. ايه ne se brosse pas les dents
chaque jour elle a mal aux dents parce qu'elle mange du chocolat, elle va chez le dentiste. خلاص كده تمام. عندنا هنا ايه؟ elle n'est pas, elle retourne, elle est, elle mange, elle a. les bonbons, des bonbons, mal aux dents, une bonne fille à la maison, triste. ممكن نقول ايه؟ elle a mal aux dents، ماشي، elle mange des bonbons، elle est triste، elle retourne à la maison، elle n'est pas une bonne fille. تمام. عندنا اسئله هنا بتقول corrige les verbes entre parenthèses، يعني صحح الافعال اللي بين الاقواس. si on danser طبعا مع si on الاقتراح بيبقى شكله كده danser، اخره ait. tu rire، verbe rire اخدناه طبعا قبل كده، tu ris انت بتضحك او بتبتسم. nous aller à la plage، nous allons، verbe aller. elle se laver جمع elle se lave واخرها ent. si on mangeait طبعا ما ننساش الاو اللي قبل الجي اللي احنا قلنا عليها قبل كده، j e a i t. si on jouait au ballon، سهله قوي. ils font le devoir، هم بيعملوا الواجبات او الواجب. si on وverbe avoir. si on avait un chat، ايه رايكم لو يبقى عندنا قط؟ si on était au club، نروح الكلوب او نكون موجودين في الكلوب يعني. وإل رير هتبقى إل ري واخرها ent. elle partir en France هتبقى elle part اخرها ent. si on allait هيبقى شكله كده ait في الاخر. au zoo ده اقتراح نروح الزو. je partir au Caire، je pars au Caire، انا هرحل او انا رايح القاهره. كده الحمد لله احنا كده خلصنا اليونيتي 4 الوحده الرابعه كلها، لو سكري دي دون يعني سر الاسنان. وان شاء الله بعد كده هنعمل الوحده الاخيره، واشوفكم على خير فيديو جاي واقول لكم au revoir، باي باي.